الفيلم الذي ستتابعونه بعد قليل يتحدث عن الإنسان، كيف خلق وفي أي المراحل قد مر. هذا الفيلم يتحدث عنكم. والآن لنقوم برحلة زمنية قصيرة ونرجع مدة إلى الماضي، ولندقق معا هذه الحكاية الرائعة المليئة بالمعجزات، ولنشاهد كيف كان حال الإنسان في حين من الدهر. خلية واحدة فقط في بطن الأم، وجود عاجز ومحتاج إلى حماية، أصغر من حبيبة ملح واحدة. والآن أنتم أيضا كنتم عبارة عن هذه الخلية الصغيرة، مثلما كل الناس الآخرين على وجه الأرض. أثناء حديثنا انقسمت هذه الخلية وأصبحت 2، ثم انقسمت مرة أخرى وأصبحت 4 خلايا، ثم 8، ثم 16. استمرت الخلايا بالتكاثر، ثم ظهرت أولا قطعة لحم، ثم أخذت قطعة اللحم هذه شكلا، وأصبح لها يدان ورجلان وعينان. فالخلية الأولى كبرت 100 مليار ضعف، وأخذت وزنا ب6 مليار ضعف. فالتي كانت قطرة ماء فقط في السابق أجرى الله تعالى فيها معجزات عدة، فخلق منها الإنسان الذي يتابع هذا الفيلم. وقد بين القرآن الكريم كيف خلق الإنسان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم، ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم، ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.